Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabil kiram syai'ul lillahi lahumul fatihah. Amin. Wa ila hadrati khususan Syekh Jamaluddin bil Malik al-Andalusi lahul fatihah. wal ismu minhu murabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni ka syabahil wad'i fi ismai jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin anil fi'li bila ta'asurin wa kaf'iqarin usila wa murabul asma'i ma qad salima min syabahil harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wa mudin bunya wa
مضارعا إن عريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرون منفوت وكل حرف مستحيل للبناء والأصل في المبني أي سكنا ومن ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث والسكين كم ورفع ونسب جعلا إرابا الاسم وفعلنا هنا أهابا والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأي يجزم فرق بضم وانصبا فتى وجر كسر كذكر الله عبده يسر والاسم بتسكين وغير ما ذكر ينبنه جاء بني أمير فرق بضم وانصبا بالألف وجر بياء ما من الأسماء صف من ذكر صحبة أبانا والفم حيث الميم منه بانا أب أخ عم كذاك وهن ونص في هذا الأخير حسن وفي أب وتاليه ينظر وقصر من نفسهن أشر وأشر ذا الإراب أي ضمن لليك جاءه أبيك تدل بالألف ارفع المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا مسلا كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وتنرف في جميع الألف جار ونسب بعد فات تضلف ضرب بوم وبياد وسبي سالم جميع عامر ومندب واشب زين وابي عشرون وبهور الحيق والأهلون أولو علمون عيريون وأرض شد والسنون وبكو ومستحين قد يرد القهوة عند قوم يضرب وانون مجموع وما به تحقق وقلما بكسر طوال مسنية والمحكب بأس تقستعملوه فالنبي وما بتوى آلف قد جمع يكسر في الجري وفي النسب مع كدولة والذي اسما قد جعل كأدر عدل فيه دائد بالواجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يدفع يعقوب الرديف واجعلنا ويفعلان نونا رفعا وتدنا وتسألونا وهد والجسم والنسب سما كالم تقول لي تروم ملما واسم متلا من الأسماء ما كالمستوى المرتقي مكرما فالأول للرب فيه قدر جامع هو والذي قد تسر واسن منقص ونسب ظهر ورفوع وكذا إذا يجر ويكر آخر منه ألف أو ياء فمعتلا ورف الألف فيه غير جسي وأدنى سماك يد يرمي ورفع إيمان بوعد الجزم سالسهن تاكي حكما لزما ناكرة قبيل المعسرة أو وقيع ما قد ذكر وغيره معرفة كهمدي واحد وابن والغلام ولدي فعمل لعباد أو بدورك أنت وسام بالضمير واتصل منه ما لا يبتدى ولا يلي الاختيار أبدا كالياء والكفي من ديار مقوى ولم سليم ملك وكل نار له البنى يجب ولد مجرى كلازم نصف لرب ونسب وجار نصلا كاربنا وإننا لنمنا وألف الواو والنون لما قاب وغيره كقام ولما وبضمير رف ما يستتر كفر وبنا التبيت تشكر وتدفع وانفصال أنه وأنت والنور لا تشبه وتدسب في انفصال جعل إياه يرتفع ليس مشكلة وفي الديار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل واصل يفصل أسألني وما أشبه في كنت المتما كاد كنتني واتصالا أخطر غير تار انفصالا وقدم الخاص في اتصالي وقدم مشيت في انفصالي وفي جهة الرتبة الجفصلا وقدم بالغيب فيه وصلا وقبل نفسي معا في لتزم نون وقية وليس قدم وليتني فشا وليت ندر وملأ لك اسفق مغير في البقية واضطرار وبقى مني وعن بعد من فسلفا وافرة للادمي قال وفي قدم قد حاز وأيضا قد في اسم يعين المسمى متقى على كجعفر الخطرق وقرن وعادل وليك وشك من وهيلة ووسك واسمنة وكنية ولقب وآخر دائن سواه شيبا وإن يكون مفردين فعدف حسما وإلى أسمع الذي ردف من مقول كقات وأسد وذلك سعاد وأودت وجملة وما بمازل كفاداء بغير وإن تم عربا وشاف الألم ذو الإضافة كعب شمس وأبي كحافة ووضع لبعد الأسلس علم كعلم الأصاص الأرض وعم لك أم يد الأقرب وهكذا سعالة لسلبي ومثل براد للمبارك كذا فجر عالم للفجر في ذل مفرد مذاكر أشر في ذوات لتا على رسد سر ودلتني للمسان مطفي وفي سوى دين
بتين الكتب وبأولى الشل جلب الملاقى والمد على ولد الهدد بالكف من دون لام الأمع واللم إن قد انتهى ممتنعا وبهنا وهنا أشر إلى دان المكان وبه كفصل في الكود أو بسمى وأنا أو بهنالك انتقال أو إن موصول أسماء الذي وصلت والجهد مسؤولية لا تثبت كلمة لأوله العلامة والنون تشد فلا ملامة والنون بدين ودين شددا عين وتمد بذاك قصدا جمع الذي أولى الذين متقوا وبدل بالوافر فنتقوا بالذي ولا الذي كجمع والليك الذين نسرقوا عواما هم والتساهم ذكر وهكذا عند طي شهر وكالتي أيضا لديه ذات ومضي التي أتى ذوات وبصفة بعد ما استفهامي أو من تلقى في الكلام وقل يجام بعد سلاح على ضمير لائك مستمرة وجملة أشرك والذي وصل فيه كمن الذي ابنك في الواصفة صريحة صلة الواقل وبمعرب الأفل قل أي كما وأعرب اسم لم تضاف واسم الفصيحة ضمير هدف وبعض المراب مطلق وفي ذا الهاب أي غير أي يتفي يسأل فصل وإن لم يسأل فالحسن نزل وأبوا يتزل إنسان والبكيل واسل ميل والحد عندهم كثير مجلي في عيد المتاسل إن انتصاب في العواصم كمن للجهاب كاد كعب ما بالواسل وفي دوكا أنت قد بعد أمر من دوكا الذي جرى بما المسؤول جاك أمر الذي مررت فأبر على تعرف أو يلم فقط فأنا مطن رب تقول في نمط وقد زد لازما كلاتي والأنا ولدي ثم لاتي والد ركاب نادي أبدي كاد ودتنا سياق سسري وابد وعلمي عليه دخل لي لم يقد كان عنه نكلا كالفت والعريس والنماني وادر ذوحت كوسياني وقد يسير عالما بالغلبة مودفا مشوق وعلى الغبة وحتى به تنادي أو تضيف أو جيب بوليه ما قد نادي مبتدأ جد وعادر خبر إن كل زد عادر من قدر وأول مبتدأ وثاني فاعل أنا في أسار ذاني وقف قصف من النبي قد يجوز له فائز ورشد وثاني مبتدأ ودل وصبر إن في سوى إفراد تلك لسفر ورفع مبتدأ بالامتداء كاد كرب خبر بمبتدأ وخبر جزء المتم الفائدة كالله بر والآيات شيدا ومرة يأتي ويأتي جملة حاوية من الذي صفتها وإن تكن يوما نرتفع بها فانقلابها سوى كفى ومرة جميل فارغ وإن يشتق فهو ضمير مستقيم وأبرز مطلق حيث ترى ما ليس منه له مواصلة وأخبر بظرف أو بحرف جر ناوي من كائن أو استقر ولا يقدس زمان الخبر عن جر وإن يفيد معبر ولا يجوز الابتداء بنكر ما لم تفت عند زيد نمر وألفت فيكم فما خير لنا ورجل من الكرام عندنا ورفض الخير خير وعمل بر يسير واللباس ما لم يقل والأصل في أفكار أن وقر والجواز الذي ما إلا ضرر فامنع حين يستوي الجزاني عرفا عادم بياني كاد يتم فيه كان خبر أو كسر استعماله منحسر أو كان مسدا لذي لم يدد أو لازم صدري كمان مجدا ونحو درهم ولوطر ملتزم به تقدم الخبر كاد إذا عدا عليه مضمر مما بيعنه مبينا يبر كاد إذا يستوجب التصوير كأين من علمته نسوير وخبر مسؤول قادم أبدا كاملنا إلى اتباع عمدا وأدمى يلام جائز كما تأكل زيت بعد ما عندكما وفي جواب كيف زيت خدني فازت بسني عنه إذوي وبدل غالبا حضر برعسنا في نسي يمين تسقر وبدا ومن أي ناس هو ما كامل كل صارين ومصنع وقبل أن لا يكون خبر عن الذي خبره قد ذكر قدر في عدم مسيح وكم كم فيها قوم نوضا بكم وعبر بسنين أو يشعر عن وحيد فهم شرط شعراء ترفع كان المبتدا اسما والخبر تنسبه ككان سيدا عمر ككان غلبت أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال بريحا فاتئا وانفكا وهذه الأربعة لشبه نصب أو لنصب مسبعة ومثل كان دام مسبوقا بما كأعظم دمت مصيبا درهما وغير الماد مثله قد عمل إن كان غير الماد منه استعمل وفي جميعها تواسط الخبر
عاجز وكل سبقه ذا معد كاد كسب خبر ما نفيا فاجب بها مسروة لدليا وأمل سبي خبر لسست في واد تمام ما برافية في وما سواه ناكس ونسفي فاتها ليس زال دائما كفي ولا يعلم لا معمول الخبر إلا إذا ضربا أتى أو حرف جر ومنهرشا إسماعيل وإن وقومه هم استبن أنهم دنا وقد زادوا كان في حش كما كان صاحي الممن تقدم ويدفنها ويأتون خبر وبدأ ولو كثير تسهر وبدأ توحيد ما أهرد كيف كامل أما أن دبر فترف ومن مضارع لكان مجزم تدور وحال مدزم إعمال لسعو ملازمة نعم ما بغن في وترتب سكين وشبح بجار أو دفن كما بأن منيا أجاز العلماء ورغمة في بلاك الأرض بل من بد مسجد بما سحسها وبدم وليس جاوب الخبر وبدل ونافي كان قد جار في النكرة أملاس كالصلاة وقتل لتا وإن العمل ومللة في شواهر العمل والعبد رفي فشا ونسق الكاكن قد وعسى لكن در غير مدرع لهذا الخبر وقلوا كثير عن بدع ناس وقد الأمر فيه عكسا وقع سهر ولكن جعل خبر هزما بأن متصلا وأزم الأخ أن مسحر وبدأ شكا دفاع نزر ومثل كذا في الأصوات كربا وتر عمد شروع وجبا كأساسيك ياد وطفيك كذا وأخذ وعليك واستعمل مضارعا يوشك وقتل غير وزاد مشكا بعد عشر الأخ أوشك يريد غينا بأيفعل أنسان الفكير وجرد عسى أبير ربي هيدا في قبلها قد ذكر والفتح فقسر أجيز في سن من نحو يسند وانتفال فتسكن لي إن أنا ليت لكن لعلك أنا سمالك أنا من عملك إن جدا عالم بأني كفر ولكن لم نعود ذكري ورأي الكتيبة إلا في الذي كانت فيها أو مناظر البدي وهم زين تالسات مستري ما ستا وفي سوى تغسري فاسر في النداء وفي بدس فلا واحز من اليمين نملا أو رقيت بقول أو حل محل حال كذو وعيد يعمل وكسر من بعد فعل علق باللم كلم إنه لتدق بعد إذا فجاءت أقسم لا لما بدأوا في وجه الرمي مع تلك تجاوز يكرد فينا يخرق لإن أحمد وبدت الكاس تشرب الخبر لا مدينا وإن لوزر ولا يلد لا ما كن فيها ولا من الأفعال ما قردها وقد لها مع قد كائن لا قسم على الإدام مستفيدا وتصب الرشيد مع الخبر والفصل وصنع قبل الخبر ووسم بذي الحروف مدل وإيمان وقد جباق العمل وجائز الركن كما دفن على منصوبين بعد أن تستقل وألقى بإن لكن وأن من دون لدوى لعل وكأن وأقوم فإنها فقال العمل وتلزم له إذا ما تمل وربما سمي عنها إبدا ما نتكن أراده متمدا والفيل لم يكن ناسعا فلا تلفي غالبا بإذن مصلى وإن وقع النفس مسلكا والخبر جملة من بدءا وإن يكن فعلا ولم يكن دعاء ولم يكن تشريفه ممتنعا فالأصل فصل بقطع في أو تنفيذ الله وقليل من الله وهم وكأن أيضا فنوي منسوبا وثابتا أدروي عمل إنك لله في نكرا مفردا تأفكع أو مكررا فانسي بها مضافا أو مضرعا وفردا خبر رفعا وركب بالمفرد فاتحا لا حول ولا قوة وسجع على مرفوعا مصروفا أو مركبا وإن رفض أولا نكشفا ومردنة لمن بين لفاقا وسبا أبير فتدري وأمر ما يلي وغير مرد لا تنسب أبير فسدي والأمر إلى تقرر لكما له لغالنا ذي فسنتما وعدل مهمزة استفهام ما تستيق دون الاستفهام وشافد الباب اسقط الخبر إذا المراد مع سكوته ظهر إنسب في القلب جزء ابتداء الأخ ولا علمت وجد ظن حسب وزعمت ما عاد حاجة وجعل لك وهذا على بالتي نشير أيضا يسمي مبتدا وخبر وخص بتعليق والإمراء ما منكم يقول أمرها قد سما كذا على بال غير مد من سوى المال كل ما له سكن وجوز وعلى في دعوان من من الشان أو لم تدع فيه منه أما تقدم وتسم ذلك قبل نفيما وإن ولا مبتدا أقسم كذا والاستفهام دال هنا تمليه بفاعل ودون وما
شادية لواحد متزمة ولرار بما لعلم طالب مفعولين من قول ثما ولد السنة بلا دليل سقط مفعولين أو مفعول وقد تقول إن ولي مستفن به ولم يفصل بغير ضرب أو قدر أو عمل وإن بدد فصرت يتمل واضد يقول كدون ملقى عند سليمان كل مسك إلى ثلاثة رأى وعلم عديد صراع وعلم وعمل مبوعي علمت ملقى لسان وسليس عين حقق وعين ديال واحد بلا همز فلسني به توصل وسن منهما كسالس كسابا وابن بكل حمد تساوى كارسبيكنا بأخبر حدث أبدا كذاك خبر الفاعل الذي كمرفوع على زيد مجرد وجهه لمن فتى وابد في الفاعل فإذ حرفا وإلى فالضمير نستر وجلد الفلا إذا ما أسند الاثنين رجم كباس شهداء وطريق ساعدا وسعيد وفي الغير بعد مسد ويقع الفعيل في الكفر وكامل سن في جواب من قرأ وأتوا تنس للمدي إذا كان يستكى أبد الندى وإنما تزام في المقتل متصل ومفهم تتحري وطيب الفصل حرف كيف ناوية الغدية بنت الوقف والحق مقصد بإلا بدلا كما زكيلا فتاة على والحق يأتي بلا فصل ما ضمير المجاج في شر وقواته مجم سوى سلم من مذكر دائما إذا والحق من الفتاة تسنو لأن الفتن جنس به بين والأصل فعيل أن يتصل والأصل فعول أن يفصل وقد في خلاف الأصل وقد مفعول قبل فعل وآخر المفعول إن سنود أو رفعيل غير مناسر ومقيل أو بإنما أصر آخر وتسبيك إن قصدها وشأنه خوف ربه مر وشتم مزان نور سجريان مقبول به عقيني في ملوكني لخير نيل قال أول في الإنمان ومتصل بالآخر في مدين كوسل وجعل المضارئين وقتها كاية المقبول فيه ينتحى وثانية لية المتوعة قال أول جلو بلا منزع وسلسلتي بهمز واسمي قال أول عنه كسولي واشرع فاسلاس والعين مدوجة كبوع فنه الوائل شيخي قلال سلطان أبوام لباق درارنا بحبوام لبابع لما ينبغي في اختر وانقضى وشيفي يجلي وقبل من ظرف أو من مصدري أو حرف جر بنيابة علي ولا ينوب بعد هذه الوجد في اللفظ مفعول به وقد يرد وبكفاء قد ينوب سني من باب كسب ما لباسه من في باب ظن وأرى من شهر ولا أرى عن إذا قصد هر وما سوى نائب مما علق بالرفع نسب له محققا mustaf'ilun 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 إن متمرس من سابق فعلا شغل عنه بنسب لفظه أو المحل فسابقا سبه بفعل أثمر حسما موافق لما قد أثر والنسب حسب إن تلاس بكما يختص في الفعل كإن وحيثما وإن تلاس بكما بالابتداء يختص فرفع التزمه أبدا كاد إذا فعل تلا ما لم يرد ما قبل معمولا لما بعد وجد واختر اسم قبل فعل طلب وبدا ما إلى أول في الغلب وبدا عطف بلا فصل على معمول فعل مستقير أولا وإن المعطوف فعلا مبرر به عن صفات فالمخير وارق في غير الذي مر جفا موضع الودى ما لم يبقى مسؤول بحرف جاري أو بإضافة كواسف يجري واسوي في الباب واسم تعمل بالفعل لم يكن مانع حصر وألقة حسيرة بتبعي كألقة بناس الاسم الواقعي علامة الفعل المعد أن تصلها غير مثل به نحو عمل باس به مقوله إن لم ينب عن فاعله تدبر الكتب ولزم غير المعد وختم رجوم أفعال السجايا كنهم كاد فلل والمضايق
تساوى مضة أضافة أو تنسى أو عرض أضاوى على المعدل واحد كمده فامتد وعد لزما بحرف جر واحد للمناسب للمجر نقلا وفي أن وأن يطرد مع بلسك عجيب أيد والأصل سبق فاعل من كمن من ألبس مجاركم نسل يمن ويلزم الأصل لموجب عروى تربط الأصل حسما قد يروى خطبة أجيس لم يترك أحد مسك جوابا عن سر ويدف نصيبها إن علم وقد يكون حده ملزما إن عمل لتضيا في اسم عمل قبل فللوحيد منهما العمل والثاني أولى عند أهل البصر وأكرم حسن غيرهم بأسرى وعامل ممال في ضمير ما تنزع والتزم تزما كيسنني ويسيء هناك وقد بقى تدايا عداك ولا تجمع أول قد ملا بمنمر غير رافع إلى بل حضر الجميع يكون خير خبر وعير يكون هو الخبر وأدر يكون ضمير خبر لغير من يطابق المفسرون واد ويدنني أخو زيدا وأمر أخوين فرها المثل ثم سوى الزمن من من لا يفلي كأمن من أمن بمثل أو فيل أو وسم صف وقول أصلا لهذا لذخيب تأكيدا عن يمين أو عدد كاشد شرطين سيرة رشاد وقد ينب عنهما عليه دلقات دخل الجد وأخرى جدل ومن توكيد فواحد أبدا وسن واسم غيره وأبدا وعد وعمل المؤكد تناوى في سواه للدليل المتساوى قد حسب مع عاد بدلا من فيه كان إلا كدلا وعمل تسير كإما من عامل يذاق حيث عن ما كان مقرر ودو حسب مرضنا إذا في الاسم عين استند ومما يكرونه مؤكدا لنفسه أو غيره فمبتداناه له علي ألف غرفة وسنكا لأن تحقق صرفا كاد تشبيه بعد جملة كالبك بكاء أداة عود لا ينصب مقولا له المصدر إن آبنا تعليلا كجل شكرا وتنوى ومما يعمل فيه متحد وعطا وفعيلا وإن شرط فكيت فاجر بالحرف وليس يمتني مع شروطك لزوج تقني وقال يسحب المجرد والأصل مسؤول الواشد لا أكون جنا عن الهجاء ولا طول زمر العداء الضغط أو مكان دمنا في بدرة كابنا وسجنا فانزل بالوكيء فيه مدركا وإلى فنه مقدر وكل وقت قابل لك وما يقبل المكان إلا مبامنا والجهة والمقادر وما سيغ من فيه كما ممرما وشد قلدا مكيسا يقدر فنما في أصله ما فزدما وما يرد فن وغير ظرف فدرجة تصرف في العنف وغير تصرف الذي لازم ظرف يتنشفها من الكلم وقل ينو عن مكان مزل ودقت في الزمان يسر ينصب تلواو مفعولا مع فينا بسر والطريق مسرعين من فيه وشبه سفادا نذكر بالواو في القول رهاب وقد مسفا من أو كيف نصب في القول مدمر بدر رب والعطو يمكن بلا دخل نحاب والناس مهنر لدى دخل نسب والناس لم يجوز العقل يجب عوي ذكر ما رعام لنسب ما سلم لما تمام يتصف بدنا في الأو كان في دخيف إسراء ما تصلى وانسما قطع وعند من فيه إن دل وقوى ولناس سابق في نفي قد يأتي ولكن نسبه تني ورد وإن يقر سابق إلى لما بعد يكون كما لو إلا لما وألقي ذات توكيد كلا تنظر في إلى الفتى إلى العلا وإن يقر لا لتوكيد فما توكيد لتصير بالعمل في واحد مما بإلا سسني وليس على اسمي سواه مغني ودون تفريح مع تقدم نسب جميعكم به وتجمي وانصب بتحير وجيب واحد منها كما لو كان دون زيدي كلم يكون إلى نور إلى علي وهم وفقت حكم الأولي واستفي مدر بغير مرباب مال مسسا بإلا نسبا والسوان سوان سواء جعل على صحيح مال غير جهلا واستسي نسبا بليس وقلا وبعد وبي يكون بدلا واسم بسبق يكون إن تريد وابد مسبا جرور وجريد واحد جرفاهما أفاني كما همينا سبا فلاني وكخل حشا ولا تسحبهما وكل حشا وحشا فقدما الحر وسبلة المدسد مفي في أهل كفات المدد وأقره متاكلا مستحق يأتي لكن ليس مستحق ويصف الجمود في شر وفي مفت تعول بلا تخلف كافي مدن بكداية بأطلاق رجل أسدا إكاسا والحل من مريف لا تنفتك تنكر أمدا كواد فزهد ومزر مناكر حليا قومي كسر كبادة جتنولا ولم ينخر غالبا دلال إن لم يتأخر أو يخاص طيب من بدر في الأو مدوهي كلا يكن العالم لهم مسجلا وسب حلما بحرف جربت أبا ولم نعوه فقد ورد ولا تجسالا من المضاف لا إلا إذا قضى المضاف عملا أو كان الجماله أضيفا أو
من هزه فلا تحيفا والحال من صوت بين صرفا أو صفة أشباهة المصرفة فتجد كمسرعا داخل ومخلصا جدها وعن الهدمين مع نفل الأخور فهم آخرا لا يملكات قال توكأن وندرناه سعيد مستقير بأجر وأنا مسجد مفردا أقر من عمر وأنا المستجاز يجد والحرف جديد لا تعددي لمفرد فلم بغير مفردي وعامل الحديث هذا كدا في نحو الأسى في الأرض مفسدا وإدراك جملة فمضمر عامل وولو دعاء آخر ومضي الحديث تجيء جملة كجاج وناوي الإغلاء وتتبني في مضارع سعبت سعوى ضمير ومن الواو والأصوات ومن بعدها المبتدا له المضارع جعلنا مفردا وجملة الحديث وما قدم فيه ومن أمر مثمر عظيما والحلف يضاف ما في عامل وفل وإذا قدر الاسم من مبين نكر ينصب تمييزا بما فشر كاشف وقفي جمر ومن ولي أسلا وتمر وبدد وشيم يجر إذا أتتاك مذ قد مدى ونصب ما أضيف وجب إن كان بسمير الأرض دابا والخير من أنسبا بأفعل المفضل كأنت على مجرى وفتح لما اقتضى تعجبا مع إسكات بأبي بكر أبا والجب بشيك غير درجة والخير من كثير نسندبت وعمل تمييز قاسم تقوى في التصريف نازل سبقها كهو الفجار ويميلا حتى ولا شاهد بأن لا مدمد ربلا مكي ومتى والقف واللعل ومتى بظهر سلم الدمود وحتى والقف والرب ورب واسم ومنذ وتربي ركن نكر وتاول الله ورب ومر ومن عمل كوبلا ناس لك ونحو أتباعك بين واقتدي في أنتنا بمن لقدة لباد أسمنا واشدتنا في وشده فجر ناكرة كمال باقي مفرلي حتى ولا مرويلا ومن قول يفهماني بدلا ولا ملمك وشبه وفي ذات أيضا وتالي الغبي واسد وطفية سر ببوافي وقد يبينان سببا للبس وعد عاود أسكي ومن ومن وعن بهندك على الإسلا ومعنى في وعن بعد جوزا على مطبطا وقد جمدي أباد وعلى كما على مضيع عن إلى الشافي وكم وفيها تالي القديون وزيدا لتوكيد مرض واسم يسن وكذا وعلى من أزل عليه ما من أولى ومن محمود اسماني حيث رفع أولي بلا كجيد مدى وإن يجر في مدير فكمده ما في الخطور ما نفست بن وابدا من وعن وبائج دما فلم يرد عن عمل قد علم وازد بدر فوالكف فكف وقجلهما وجار لم يكف وقذف دربا فجار بدبل والقف بدل ووشاع ذلم الوقت جر بسوار بلدا حد وبده يرى مطردا nunan talil i'raba au tanwina mimma tudifu difkaturisina wasani yajur wan min au fi idha lam yasruh illa daka walla mahuda lima siwadaini gawa susawala au atihi tarifa billadhi dala wa iyushadihil mudafu yaf'alu wasfan fa'an tangkirihi la yuzalu karuba rajina ati fil amali murawai qalbi qalil hiyali wa bil idafatu ismuha ladhiya wa tilka madadun wa ma'nawiyya wa su'al bidal mudafi mutafarin usulat bishani kal jadi shan au billadhi lahu udi fasani ka zeduni dori burasi jani wa qanu afil asfika fidin wa qamusan au jaman sabilahu tabawa rubama sabasan awalata lisanin kana lihadil muhala wa la yudafu ismun lima bihi dahat ma'nan wa awil muhiman idha warad wa abadu asma'i yudafu abada wa abadu taqja biladul murada wa abadu ma yudafu hasma imtana ila usman gohiron haiswa koka wa darab
ودوال شعدي وشد له يدي للأبطي وألزم إضافة إلى جمل حيث وإذ وإن ينون يتم الإفراد إذ وما كإذ من كإذ آد جوزنا وحين جنوب إذ وفي ما كإذ أنتقيا وأمر من مسوى في لنبيا وقول في المغرب مبتدا عارم ربنا فلن يفند وألزم إذا إضافة إلى جمل أفعال كون إذا دلالي في مثل معرف بلا تفرق مضيف كلتا وكلا وعلى طفل مفرد معرف آيا وإن أردت فألف أو تزد وخصوصا بالمعرفة موصولة آيا وبالعكس صفة وإن تشبه أو صفة ما فهم كامل بها الكلام وألزم إضافة لتنفجر ونسوة بها عن نذر وما فيها قليل ونكل فاصل كسر للسكون يتصل واد من أن غير أنت ما لا أضيفنا بها المعود ما قبلك غير بعد حسب أول واد وجهاد أيضا وعلم وعرض نسبا إذا ما نكر قبلا ومن بعده وذكر وما يلي المضاف يأتي خلف عنه بربي إذا ما حذف وربما جر الذي أفك ما قد كان قبل حذف ما تقدم لكن شد أن يكون محذوف ممثلا لما عليه فنضيف ويلف سنيفا يقول ولو كحالي إذا به يتصل في شد أف وإضافة إلى مثل له أضاف ولا خاص من شيء في لمن صف ما قل أضافا أجلس ولم يأفاس يمين واعترار مجدا في أجمل أو بنات أو نداء آخر موضي قليل يسر إذا لم يكن متلا كرام وقدا أو يوم قبلني وزيد نفذي جامل ويبات فاتو عددي وعد مملك فيه وهو إما قبل ومن ثم فاسر يهون وألف سلم وفي المسر عنه دليل كلاب هيا نسل به في المسار عنه كلا عمل مختفى نحو جاردا ومع إن كان في الماء وما يحول ما حل هو الاسم ما سر عمل وقد جره الذي أضيف لا كامل بنسب أو برافع عمل واجر ما يسمع ما جر ومن روع بسسع المحل فرعسا كافي اسم فاعل في عملي إن كان مديه بمجري وهو الجسم فمن أو حفنك أو نبن صفة أو سدا وقل يكون اعتماد في النور فيسعب العمل الذي يصف يخشى لا تألف بالمدي وغيره معلوه فتدي فعل فعل أو فعول في كسر فاعل بديل فيسعب ما له من عملي وفي فعل قلد وفعلي ومسك المفرد بصوت الفيلم والشروط حيث مع بالواسف المال المرفد وولنس ما سواه الذي واجب بشتاب الذي قد كان متوجه وما لمنهت وكرمة قرير الاسم فعلي يتسمى بلا تفضل فهو قبل سيق للمفعول في معنى كالمطاقف ونتفي وقل دائرة في معنى كمحمود المقاصد الفارق فعل كيس مصدر المعدى من ثلاثة كرد وفعل لزيم باب وفعل كفر وكجوان وكشلل وفعل لزيم مثل قعد له فعل بإضراد كودا معلم مستوجبا فعل أو فعل نفرد أو فعل فعل ذي امتناء كابا وصل الذي قد تقل بالي دوان أو لصاد وشمل سير المسكان الفعيل كسؤال مقولة فعالة لفعل كسر وزيد جزلا وما مخالفا لما مدى فابهم نقر كسول المرد وقرد ثلاثة مكيس مستر كبوت ساتدس وزكي تزكية وازملا إزملا منجملا تجملا واستعد سعادة سماقم إقامة وغالبا تتلزم وما يلأخير متوقع ما كالوتر ساني مما تضيح بها سلوس كاستفا وثم ما يرفع في أمثال قطر لما في غير فعل لدن فعل لا واجل مقيس ثانيا لا ولا فعل في العال والفعل وغير ممر السماء وعدله وفعل للمرد كجلسة وفرة هيئة كجلسة في غير الثلاث بتمر وشد في هيئة الوحيد كفعل اسم فاعل إذا من ثلاثة يكون كهدى وقلل في فعل وفعل غير مدى القياس فعل وأقل به وأسري ونوشينا وناه أجري وفعل وفعل بفعل قبل والجميل والفرجع وأقل به قليل وفعل وبسم الفعيل قد نفعل وزن المضارع اسم فاعل من غير ثلاث كالمعسر ما قسم سوء الأخير ملقى وادل من زائد وسبق وإن قتل منهما كان كسر صر مقبول كميس متضر وبسم كل الثلاثي طرزيدا فقول كعاد بقصد ونبنا عن هدو فعيل أو فتد أو فتن كحيل صفة سسين جار فعيل ما تسير به حدوث مفعيل وصل لازم لحدري
للقلب جميل غيري وعن اسم فاعل معدل على الحد الذي قد هدى وسمى تمال فيه متنبى كل سببية وجبار فبها وصف جر مع الواد من المسوب والمتصل بها مضافا او مجردا ولا تجرمها مع السمان من الخلا ومن اضافة لتاليها وما لم يكن بالجواز سما بعمرة بات مع تعجب او تجاه في القبر ما ترمي بواد الافعال سبا له كما افرح لنا وعزبه ما واحد منه تعجب به إن كان عند حد ما أنه يهدي وافق في ليل ما لازم منع تصرف من حكم عدم وسوى من سلاسل سرفا قبل فإن تم غير الانتفاع وغير وصف يدعي أشهد وغير سالك سبيل فعلا وأشهد أشد أو شبه ما يأمر بدو الشروط علما ومثل هذه بفات يحتسب فقد في الجر بالبيت فبنذركم لغير مدبر ولا تقس على الذي منه سر وفي هذا الباب لا يقدم معمول ووسعه بالزمان وفصل بدر أو بأبجر مستمر والخلق في تقطر فعلا غير متصارفين نعم بسبب عن اسمين مبارل على أو مضافين لما قارنا كنعمه فالبرما ويفعل مدمر يفسر مميز كنعم قوم مشهر وجم تنزين وفاعل دار فيه خلاف عنه قد استهر ومميز وقيل فاعل في نوين ما يقول بدل ويذكر مسوس بعد قد أو خبر ليس يبدو أبدا قدم مشير به كفاك العلم المقتنى والمتفى وجهك بسساء وترفع من بسلسة كلمة مسلا ومسلم محبة الخير دواء بريد ملفا كل حبدا وأولد المسوس أي كان لا تهدي بدوابا يدعي المسلا ومسبة الفاتحة فأفجر في القوادون جمد محك سرسوم المسوه من ولي تعجب أعقل للأديل وبلد بي ومبيه لا تعجب وسل مالي به لا تدرسل وأفل تدرسل وأبدا تكبير أرضا بمن جردا وإن مقر بضافة جردا ولزم تكبيرا وأي وحدا واتر أذكر وما لمعرفة أوذفت وجهي عندي معرفة هذا إذا نويت ما نويت إن لم تنف وتفت ما بكر وإن كل جرد من سلم فلو مقر أبدا مقدمة كامس من أنت خير ولدا من غير تديم ناس مردا ونفوذ ظهير ناس ومتى عاقب في الفا كثير سبتا قال طرف الناس من رفيقي أو لم يفنوا بناس فيكي يسمع في ربي أسمع والناد وتقد وعاد وبدل فانا تبع مديم مسبب بي واسمي أو اسم ما في تلقى في تعريفي وتكريم علي من الأمر بكون مرمى وهو التحيد وتكري أو سوى وفي لفاق وقفا ونعزم شك كصوب ودري فاشي كذا ودي ومتسف وانا بجملة منكر وفعوك يسمع كياس فقر وأمنه لا يقع عذاب طلبي وإن تفرقوا لحرف تنسبي وانا عدو بمصدر كثير والتزم الإرادة وتفكير وانا تغير واحد إذا تلافى عزم الفريق لا إذا تلافى نتمام لا وحيد معنى وعن الأسديد غير استثناء وعين تكسر أسمى فقلس مفتكر لذكره النوس بأسماء طابني يكن معينا في دنيا وما دعاك مرنا وارفع باسمك وضغط مدمرا ممتدى ناسبا يذر ومن الموت والندي بكل يسوع وفي نادي أكل بالناس وبعين الاسم كذا مع ببر طابق المعكدا والماما بأقل كتاب أعمال سويدا تكون متبعا وقرآن في الشمول وكلا كلا جميعا في ضمير صلاة واستمر أيضا تكون فعلا من نعمة في توكيد مثل بلا وبدأ من أكد لأجمع جمع أجمعين ثم جمع وتنام الفجر واجمعوا جمعوا أجمعون ثم جمعوا وأي في توكيد من قرب بالوان وحد الشرط المشمل ونبينا في مسان وكلا أنفذ فلا وواسع فلا وإذ أكد الضمير متصل بالنسل عيني فبعد فاصل عين الطرفي وأكد بما سوى وهو القيد لا يتسمى ومن الأكيد لا يجي مكرر كقولك تجي وعلى الأرض الضمير متصل إلى مراد الذي يوصل قدره غير ما تصل به جواب كان عمك بلا ومضمر في الذي قد فصل أكيد به كل ضمير تصل على يهد بيان أو نسق والغرض لنا بيان ما سبقات بيان تابع الشفاء حقيقة الوسيله مشفى فاوي من مفاق الأولي ما من مفاق الأولين وتوالي فاق يكونني مناكرين كما يكونني معارفين وصحيح بادلي يدي ربي غيرنا يا غلام يمر وانا من شدة بالفري وليس يبدال بالمري طالب حرب المسلمين أكثر ساكا سبيل وسلائم مسودا فالعد ملاقا بوار ثم فاحات مقافي كشيد ووفا وعصب يدرن فحسب ولا لكن كلام يدرون لكن ولا قاتل وحسابقا عليك في الحكم عن صاحبا وفقا
واصل عرف الذي لا يغني واسمه كالصفا دوامني والقول بالتأديب بالاتصال واسم بالتأديب بانفصال واسم غير عرف ما ليس سلاحا استقر أنه سلاح خاتم بها تقف على كل ولا يكون إلا غاية الذي تلا ولم يأتي إسرها بتسوية أو همزة على أي مغنية وربما تسكت الهمزة إن كان فالمنى بحرف أو من وبغير وبما لقد إنكم بما قيدت ولا خير بقسم بأوادمي وشكوى بها يظلمني وربما طابت وإذا لم يبدني للازم فدوام صاب الغسل إما سنيا في نوع إمدي وإما نيا وأو لكن لا في أو نهي ولا نيدا أمرا وإثبت تلاوات الخلق بعد ما شبيها قال مفرم المرين فديها وانقل بلسان حكم الأولي في الخبر الإثبات والأمر جلي وإن على ضمير رافع متصل عاطل وصل بالضمير متصل أو فصل موابلا فزيارة بنا الفشيا المضامع كبير وعود قبل الندى على ضمير قبل لازما متولا وليس عند لازما ولا في نجم نسي صحيح مثبتا والفاظ ضداف مع ما تفاس والواو يتلاب سوايا فردت في عامل الميزان والبكي معمول دخل وأمن الدكي وعن مدى نستبي وعن خلفنا على الفلياس في بعض ولم يشيد في لا وأحسن سبيل الذي تسالى الدبر المسعود بالهم بلا واسطة والمسمى بدلا مطابق مبادئ الأو ما يشتمل عليه الفاء كما تفي بلوى تغيير في زرين وسنصحي فاتن ولد في سليم تازل خالدا وقابل يدا وعنها وهو خذنا المداوى من غير حادث غير لا تبدل يا ما يحاد وانجلا عابدا المدن أو اشتمالا كائنك بها جتستمالا وبدل المضمن الحمد يلي همزة كما دعا سعيد عملي ويبدل فيل من الفيل كمن يسل يستعين بني عنوان لدناي أو كنيا وأي وكذا يا سماهيا والحمد لله ووالي من تيب أو يوغر ولا دلت جني فاغر من تبين ومن ورما ما جاء مستوصل قد يعرف فلما وادم في الجنس والمشري لا قول ومناه كاسرعة لا وابن المعرف المنادى مردا على الغرب فيه مولدا والمدين وما بنوا قبل الدا والزد مجدي بناء البندا والمدى المنقور والمضافى والشفاء شفعة من خلافا وانا وجد بن مبقعنا بنا ويسد لا سعيد لدين وادم لم يالي على ما أو يلينا عالم القدر ما واطلع سمع فرار وينا مما لو استقاب ضم وينا وابدر نخص جمعي وعلى إلا مع الله وما كل جمل والأزر هم بتبيدي وشجر وهم بقريدي كافيان ضمير مضافة على الزمر سنقا زيد يحيى ومسوى فعبيس وعلى كام مستقل ناس كل وبدل فايق مسوب المرسك وفاقي وجني ورفي تقوى مسوب المرسك يلزم برحيل ذات مرفا أيها الذي ورد واسمعين بسوى هذا يرد وادي شر كائن بسفاء كانتها يفيد معرفة في نفس سلسات العصيان تسلسان وتعاون بسوى جرد صاحي تبياك عبد عبد أبيا وفضل حسن وحد يسمر فيا وما يبنى عمر مفروا في ندابات أمة رد واسر الدوامنا يتيوان وابرقد ما يخص في ندال من كذا وترد في سبيل سوات يا خباسي والأمر كذا من ثلاثي وأشرف سبيل الذكور فعل وعلى والجر في شر فلوئي دسس اسم المناد خفض باللم مفتوحا كيا المتطوع تعمل في إنكرت يا وفي سوى ذلك بالكسر يا وعلم مسوق ساعة وبسالف ومسوس ذو تعجب أولي ما للمنادى اجعل لمندوب وما نكر لم يندب ولا ما أبهم ويندب الموصول بالذي اشتهر كبير زمزم يلي ومن حفر ومنتهى المندوب سره بالالف مسلوها إن كان مثلها حذف كذا كتنوين الذي به كمل من جهة يلقى الأمل وشك حسبا أوليه
الميم جانسا ليكن الفتح بوام لبسا ووقفا زدها أسات إن تريد وإذا شف المد والهلة زد وقائل مع بديا وعبدا من في هداية سكون أبدا ترخيما لدف آخر المنادى كيسوع في من دعا سعادا وتميزا مطلقا في كل ما أنس في الهوى الذي قد رخم به حديا وفي ركبات لا ترخيم من هذه الحق ولا إلا رباعية فما فقر علم دون إضافة وإسناد متم مع آخره في الذي تلا إن زد لنا ساكنا مكملا أربعة فصاعدا مخلوق في واو ويأيديهما فانك في والعنزة من مراقب وقال درخ جملة وداع نقل وإن ويتباد حال بما حذف فلبك يستمر بما يولف وجهل إلى تنم بما تفنما لو كان بالأخير وأتم بما فاقل على الأول في سمود يسام ويسمي على سلبيا والتجل أول فيك مسلما وجمج وجين فيك مسلما والدر الرحم دون لدام الهدى يسوقنا وأحمد الإخيس سكان دائرنا يا كائن الفتى بإذن الدنيا وقد يرد دون أيد والكام سير الغرباء صمد الإياك وشر ونحو ونصب محذر بما استدار وجبات اعتدال يسوى ما سوى صرف حيله لا يلزم إلا ما في أو تكراري كادك مدوى ما يتشاري وشدعي يا وإيا وشد وعنز في القصد من وصرفت وكم حذر بلا يجل مبرني في كل ما قد سلا معنا وعبل كشاتنا وصابه وزمير وكذا ومروام بنا خلق آمنا كثر وغيره كوي وهيهة نكثر والفيل من أسمائه عليك وهكذا دنا كما إليك القدر ويتبلغنا سليني ويمن الحب مصدرين ومرمة وبعن من الله وفي المالذي في العمل وقم بتنكر الذي ينون منها وذرف سواه بين وما بيخذيب ما لا يكل من مشبه في لصوت عن كادر أزدارك يتقبل جميع النوعين فهو وجبل في تقد من نين وما كان ليلة فالنواسل ما يؤمن يفعل ويفعل ديادة طلب الشرط إما تليا أو مستطيق سمين مستقبل وقلب دما ولم بدل وغير إمام ضوال بجزا وآخر وعاقدر تقد جاوش قبل مدخل بما جاء نسم تحرك كل ما والمعرض فانه الى الالف ويقول في اخر في الالف واجل منه رافعا كروليا والربيعا كسايا نسايا واجب من رفيع هذا وفي واو ويشق المجالس بفينا وشيء هند بالكسر ويقوم سلط مكيس مسويا ولم رفيقة بدل الف لكن شديدة وقد والف والف قبلها مع كتاب لا الى الاناس ولد واجب وفقة لساكن رفيق وبدأ غير فتحة لذنك قلب إذا أدبتها بلف ما من أجياف الواسكان عبد ما وعبد نبات فاتن ألفا وقفا كما تقول فيك فبفا أصف تمر أتى مبينا ما نبي يكون اسم منا فألف تنيس مطلقا منا صرف الذي هواه كيف موقع وزيد فلنا في وسسال من أي ركتا إذا نسم ثم وسواسي وواسل أقل مهما تنس بتاك شلا وعربيا عارض وسويا كعرض وعارض اسميا فلا تنويد لقولي ولي في العصر فنين صراط مني وعدا وعيال وعفا مسرفة لقد ينال من عوى من بعد ما هوى سمتبر في لك وسوى سلاسة وفروا وسمى سوى سلاسة قوما من واحد لأربعين فيلما واقل جميل مشبه المفعيلا أو المفعيلا بما إنفاتلا وتدل من كالجواري رفع فجر أهله كساري والشر ملاد هذا جمعي شاقه لتضوه من منعي وعين بسمي أو بملحي به فنسرعه من يحب والعالم صرفه مركبا تركي ومسناه بعد كربا كاد حمزة إلي فلانا تاغد فنواك أسبهانا كاد وأنا سنبها إن تقوى شرط فالعاد قوم تقوى فالفصل سعو كجور أو سفر أو سر ممرؤة نسبة كرواتين من عديم تذكر سبب وعود لكهين والمن وحق والعجم الواد وتري ما زيد على سلاس صرف لنا كاد كتبت يخص في الراء قلبك أحمد ويا لا وما يسير عالما بجالب سيدة لكن فليس يصرف العالم صرفه يمد لا كاف عن تقيد أو كسوالا والعد وتريف ماني أسهر إيدا في تأيين قوسا تبروى على تصريف عالي على مامو أنا سوى نذير جسما عيدا تنتم واصرفا من كرام من كل ما تريف فيه أسر وما يكون منه من كسف فيه وربينا جا جواري تبي والد رن أو تناسب سريف ظلما والمصروف قد يصرف ارفع ذريعا إذا الجرد من نسل وجاز من كتسد وابنا نسبه وكيف تبي أن لا فغير والذي
ridho al-fasik ya warafa sari wa takita fi fahmin annafa wa mutarid fatatu ma'amalaan an'alama umudahas usta'afas amala wa nasul fi idadil mustaqbala in sundir wa fi rubadul musala au qabla bil-yamin wa sifar fa'ida idan ibadihat al-qur'a wa bainala wa la mijari rizim idhar wa nasibatan wa irin dafa'an al-mudhiran abnira wa badala fi kana hatun mira kana labada au idaya sufi ma'udi hata abilan wa fi wa badahata hata da'iman ru'an hati ata tasur dasan wa jirahat halan au mu'awala bihi fa'ana wa ansibir mustaqbala wa badafan jawabin afin au talab mahdun ya wa satruhan suna sorfal wal kafa'in tupid ma'umma ma'kala nakuzagan wa tutiro jasa wa badawina fi jazmahin tambihin dasudima wa jasa wa syarusati ladana kata do'in qabla laduna tahulu finaka wal amri kana biwairi fa'ala tansi jawabahu wa jasmahu bala wal filu badafa'ibir wa janusif kana simailat tamanian nasib wa'in alam khalisin fir mudir tansibu ansa bilan amunadi wa syadahabu wa nasu bisi wa ma'amar mawla minhu ma'anur wa bila walamin taliban jasma fil fiya kada bilam walamma wa zimi raman wa ma wa ma'ayin lataya na'ina idma wa hisma'na wa hanu idma kain wa kabila dawan asma bila yadani masyadu mutima yadu zazawa jawaban usima wa madiyani au mudari aini kulbi ma'amuna khalifaini wa badawan rafuka jazasan wa rahu bada mudari wahan wa kulbi asman jawaban ruju'il syatan lita wairiha lanja'il wa ta'al idan faja'ah kainan zidal amanu kafa'awal fil bimadil jazai kain bilfawi rawi bitasir wa min wajah rasul bin nisrafa'a wa min jumlatain lima wa sabini anda wa bimadulim wal aswadati inil manabuhim mahdil latati ma'ishat wa qasam jawab al-akhar kabalam nazam wa ila walaya wa qadru wa barfashan wa taqan bila hadar wa rubama ujiha bada wa shamishan bila di khabarin muqadami lawham syadidi mudi wa yakil ila wa mustaqbalan ikutil wa yakil bisosi bil ma'in lakin alana biha wa tatarin ma'in mudari'un talaha surifa ila mudina ula yafikafa maka mengayakum min syai wa falitil midir biha wujudan kulifa wa hatutika qala fi nasri dalam yakul ma'ana qila laula walam yan zaman ibtidai jamiran di wujudin aqda wa fi matati damis wa halla ala wa awliyan nabira wa qajalas mun bibir mari ulika bidahirin wa qarima kila akhiran bil ladhi qabaran ladhi mutadaan mustaqar wa masiwa ma fawasil silaha ila qala qumut tamilah naqla dikaratu sidbada darat sidlana qad maqda wa biladin walladina walati akhir ra'yan faqad lati qabru zahirin wa ta'rifin ma ukhbir anha ula qadrima qad min anhu bi ajnabi aw bi munmarishan qara'im rawa ala bi alam bima yakun fil fil qad qadama insa silatin min li arqas makin min wa qawluhu talwa ayatun rafa silatu al-ghabi wa bariha ubina wa qasal salasal bidai kulli ashara fi adi ma haduhu mutaqarra fi rijal wal mai jadri jaman biladil ladin kasai wa mi'at al qalil qad yadi fa mi'at al bila sumrudi wa ahlu wa silan fi ashar muraqib basita ma dakar wa muradatan sida ashra wa shiru fi an tamim kashra wa ma ghari ahad wa'ida ma maqata fa qasda wa salasatin wa tis'atin wa ma bainahuma rukiba maqdima wa ashra ashra wa ashara islain lahu sha'a dakar wa jali ghairi rafi wa rafa bil ali wal qadus jai siwa ma ulifa ma yasri halil tis'ila bi wa'id ka arba'in hayna wa ma yasru raqaban istimam yaj'aluna fasawi ma wa'id bi fa'adatu muraqabu ya qalbi wa ajzun wa yurabu wa sukil sali fama faqila ashra fa'ilin fa'ala wa tudani sibita wa matada fa'ilan bi ghairi wa'id ribadal ladhi min dunidu dilaini sabad laini wa'id talal awal samawat wa maja'ilin hukuma wa'id arqam sasari saini muraqab wajib bitarkibaini aw fa'ilan bi halatay alifi ila muraqabin bima tabi'a fi wa shalisina bi hadi ashara wa nabi qabla islat wa tabi fa'ila min ajadat bi halatay qabla wa taman ma yasir istifan kam bisma ma yasisna kam sabawa azzatajruhu min marari wa yakam harfa jari wa sanjan muriyan ashara aw yadil kam rijal amaraka kam wa kada wa yatasif tali zani aw bi sifi bi ay maliman kursir an ya bi wa bi aw khira tasil wa qali
liman goreng bimaluan Rahalin mutlakon wa ashbi'an wa kulmanani wa manaini badali ilkani binyani wa syakin tadini wa kuliman kola adat bilimana wa nukorat al-musan amskana wal pandal surma sini tawal alifi mabi srida dini swati khalifah kumanina wa manina muskina ikan aja komun nikon kutana wa itas falatuman layak khalifah nadir manu nabi nadir urib wa alamakian nahu milaliman ina yasmi'ati bin biakaron alamat tani sitaru khalifah biasa min wadaru tarakati fa'i tadiru bidomiri wa nabi kawanti bitaswiri wa latari farikotan ma'ula asal mifala wal mifila kata kami falun wa matalihi talpaki bili fasyutulihi wa min fa'il kakotiri tapi mausufa ukoli kani tatandani wa alifutani sidatu qasri wa dalu madinah huruf salhuri wal isyaru fi mabadil hula yubdi wasmu rabawatula wa maratawa wasmufa jam'a madar masyifatan kasyam'a wa ta'ubar summaha sibat rodik roh ihtisam ma'alikun rokana ma'alikun ma'asukoro wa zuluri hadis tindaro lima biafala wa fila ummu salasani wa falala usumma yarahula fa'ula wa fa'ila ufiliya ma'ula wa mutawa'ini fa'ala wa kadamu ta'afai fa'ala uqida ina semistajaba min qabidara fasa makanada nadir rasa fa'ali nadir ilmu ala jadi subul qasim di kiasi dairi kafi alim mafu alim bijami ma'kafi latin mafu latin ma'utuma wa nasam qabla akhirin alif al-matuki nadirihi hasman wilifa matarikir alladhi qabdi abi hasba sekar awal wa kata awal adim nadiri da qasim adama dinari kalbida wa qalida wa qasim nadiri wa ruminahu alai wa rasu bi khulfi aqahu atur masurin bisani alwiya ingana salasatin patakiya kada ladia asudun awfat awal jamil rati umila kamatabi qalitul ladwa wa alifa awliha matana wa biwabri wa makasura abi wa bisunia wa nu'il ra'in kisai wa hayabi wa bin awajin wa khairu malukir sohi wa masyada ala nafusin wadin al-masur fi jami' ala hadin sanam abihi takamala wal pataki musyiron bimaudi wa ijamatahu bidain wa alifal al-qiraha bitasniya wa ta'idha al-siman dan haya wa salim ma'ini sulasi ma'anil isba'il fa'ahu bimasubil insakil aini mu'annasan fata muhtataman bidai au mujarada wa sakil tali awairu fati au khafir fil hati fakulan qatrawa wa man'atu sibra'ana widir wa wal sujad wa syadzaka sujir wa nadir abu tirar khairu ma qadamtu awli unasi min daman mustaf'ilun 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 afilatun af'ulu summa fi'la summa ta'af'alun jumu'illah wa ba'du di kasratin wa an yafi ka arjulin wal atsu ja'a kasufi li fa'lin isman soha ainan af'ulu wa li ruba'i isman aidun yuja'alu in kana kal'anaki wa dhira'i fi madin wa ta'nisin wa adil ahrufi wa ghairu ma af'ulu fihi muttarid mina sulasis man bi af'alin yarid wa ghariban aghnahu fi'lan fi fu'alin ka qawlihim sirdanu fismin mudakkarin ruba'in bimat salisin af'ilatu anhu muttarad walzamhu fi fa'alin aw fi'ali musahibai tad'ifin aw i'lali fulun li nahwi ahmarin wa hamra wa fi'latun jam'an binaqlin yudra wa fu'ulun lismin ruba'iyyin bimad qad zida qabla lamin i'lalan faqad malam yudha'af fil a'amidul alif
وفعل جمعا لفعلة عرف ونحو كبرى ولفعلة فعل وقد يجيء جمعه على فعل في نحو رام ذو اضطراد فعلا وشعناه كامل وكامله فعل لوصف كقتل وزمن وهلك وميت به قم لفعل اسما صحل من في على والوضع في فعل وفعل قلل وفعل لفاعل وفاعل وصفين نحو عدل وعادل ومثله الفعل فيما ذكر وذن في المعلل من نادر فعل وفعلة فعل لهما وقل فيما عينه منهما وفعل أيضا له فعال ما لم يكن في لمه علال أو يكن مضعفا ومثل فاعل ذو وفعل مع فعل فاقبل وفي فاعل وصف فاعل ورد كذاك في أنسه أيضا اضطرد وشاع في وصف على فعلانا أو أنثيين أو على فلانا ومثله فعلانة والزمه في نحو طويل وطويلة تفي وبفعول فاعل له كبد يخص غالبا كذاك يضطرد في فعل اسما مطلقا فهو فعل له وللفعل فعل حصل وشاء في حوت وقع مع دههما وقل في غيرهما وفعلا اسما وفاعلا وفعل غير معلل عين فلان شمل ولكريم وبخيل فعلا كذا لما ضاههما قد جعلا ونبى عنه عفلا في المعلما ومتعاف وغير ذاك قل فواعل لفوعل وفاعل وفاعلا مع نحو كاهل وحائد وصهيل وفاعلا وشد في الفارس مع مثلا وبفعائل اجمعا فعالا وشبهه ذات أو مزالا وبالفعال والفعل جمعا صراء والعذراء والقيس أتبعا واجعل فعالي لغير ذي النسب جدد كالكرسي تتبع العرب وبفعالي وشبه انتقى في جمع ما فوق ثلاثة ارتقى من غير ما مضى ومن خماس جرد الأخير في بالقياس وربيع الشابه بالمزيد قد يهدف دون ما به تم العدد وزائد الآدر بعيدفهما لم يكن لينا إسره لد خاتما والسنا والتامن كمستدع أزل إذ ببنا الجمع بقاهما محل والميم أولى من سواه بالبقاء والهمز والياء مثله إن سبقا والياء على
ووحدف جمعت ما كحزبون فهو حكم حتم وخيروا في زائد سرندا وكل ما ضاهه كالعلندا فعل نزعال ثلاثيا إذا صغرته نام كدي في قدا فعيل مع فعيل لما فوق جعل درهم دريهما وما به لمنتهى جمع مسير به إلى أمثلة تصوير سر وجائز تعويض يقبل الطرف إن كان بعد الاسم فيه من حدث وحيد عن القياس كل ما خلف في البابين حكما مسلما لتلبية التصوير من قبل علم تنس أو مادة فتح حدم كذا كما مادة أقل سبق أو مادة شكران وما به التحق والف التانس حيث مدة وتوب منفصلا يعود كذا المزيد آخر للنسب وعجز المدة في المراقب وهذا زيادة فلانا من بدء أربع كسفرانا وقدر في صلامة لا على تسمية أو جمع تسهيل جلال والف التانس الوصل متى زاد على أربعة لا يثبت وعند تصوير كبر خير بين حبير وفر والخبير وذل أصل سريا لنا كل فقمة صيب ورمة تصيب وشكا في عين ويد واحد بجمع من دامر تصوير علم وعرف ثاني مجد يجهل ومن قدام الأصل يجهل وكمل المعروس في تصوير ما له غير تيس لسان كما وهم ترحيم لصغير اكتفى بالأسكال وتبيا يقوى وذكتا تانس ما صغرت من معنس أعلى ثلاثي كثير ما لم يكن بطريق ودلابس كشجر وبقر وخمس وشتت عقود الأسر ونذر لحقها في مسلسيا كسر وشعر الشهود الأدلة وجمع الفروع من الدعوة يحكى الكرسي زد لنسب وكرمات لي كسره وجب مثله من محور جفتا تنس أو مادة لا تثبت وإن تكن تربع جسد سكن وقلبها والواحد وحسن بشكلها الملحق والأصل ما لها وللعزم قلبي وتمام والألف الجائز أربعا أنزل كذا المنقذ خمسا أنزل والأمر في يا رب الحق من قلب وحسن قلب سلس يعين وعرض القلب فتح وفعل وفعل عينه مفوافع وكلا في المرمي مرمي وخير في استعمال المرمي وله حي فتسنه يجب فضلها وليكن نحو كل فعلم التسمية بالنسب ومن في جميع تسبين وجب سلس من نهي طيب حذف وشد طائر مقلا بالعلف وفعلي في فعلة تزم وفعلي في فعلة ختم والحكم على العالية من المثالين بما تأوليا وتمم ما كان طويلا وكذا ما كان جليلا ومثل ما دون في النسب ما كان في تسمية له النسب وصف صدري جملة وصدر ما ركب مازسا ولسان تمم إضافة مخلوقة من أواب له تعرف بسني وجب بما سوى هذا سبن الأول ما لم يخاف لا تزكى بالأشهر وتنكر وديل لما منه قدر جوزا إن لم يفرده في جمع تشريع بتسمية وحر مجبور بأبي توفيه وبأخ مختنب بالله علم يونس أربعة وضع في الثانية من سناه سنيد للكلا ولائي ويكن كاشيا المفاعل وجبره وقطعه الجزم والوحيدة نسب الجامع إلى الشاب واحدا الوارع وما فاعل وفعل فعل في نسب الأبناء الأفاق بالغير ما أسمده مقرر على الذي ينقل من الكسر والتنعي صوبة ذلك وغرة وغربة الاتفاق ولوقف في صيغة راري سنة غير الفتح الماري وأشهد إذا المنورا نسيب على خلق الباقين المؤكد وهبها المعكس الأمين ما ينصب أولا بسر البالما وغير بالتنبيه بالعصيب في نبي مرين لوس مرد اليكتفي وغير هذا نسيب المحرك سكن أو كبرى متحرك أشم يدوم مدعوك والعفا وليس همزا أو عين الكفا معرقا وحرقا للإنكلا لسكن تائدون يدرى ونقفاس نسيب المنبوس لا يرهو بسري مقبنا قلا ونقلي وجنة لربهم دلي وتغفر المعبوس ليس يمتني في الوقتاتا لم يكن في سكن سحاب سل وقلت في جميع تسمين ومعده وغير جيب عسل كما وقتها ساتي على بل المعاد في الآخر كان من سأل وليس عاتما
في سوى مكاعي أو رأي مزوما رأي ما رأى وقت استيقامي جرات ذيب أولها وأولها إلا كيف وليس حسبا في سوى من خوفا دون اسم قولي كثير أمان كانوا ولسد الهر يجري كل ما خلق ذلك من لازما واسمها في غير ذلك بناء لما شاذ في المتبستوسنا وربما عودي على الوصف ما لكن أسرار وفشا متادما أعرف المرتلم في ثراء من الواكب من الأخلاق المزيد العشد جمال ما تلي حتى نسينا عادما وكذا بعد العين في اليوم نعود إلى في الزكمة حفظ كتكتا لليل والمسروط في البحر أو ما عقدها الكلمة ما يلي كسر أو يلي دليا كسر أرسل قد ولي كسر فاسلون هبل وسجن وعن قدر ما كان يمكن لم يصد قارب استيلا يكون مترى بكسر عويا وقد تكون رأيك ما يكون بد متصل أو قد عارف العبيا فإن فسل كذا إذا كنت ممر ينكسر أو يسكن إسرار نسكر وعن الوقف مستعلم يندافو بكسر روكا ولمن أسبو ولد من لي سبب لم يتصل والقف قد يوجب ما ينقسم وقد مالو لتنسب بلا تعسباه قائمة واتلا ولد من ما لم يتما كنا دون سماعين غيره وغيرنا والملك قبل كسر في الطرف أمثال الأيسر فالقلب قد الذي تاليها تنيس في وقف إذا ما فنقدر علي في الأرض وشيطوه من صفي بري وما سواه ما كتسبين حري وليس أدنى من ثلاثين يرى قبل تصريف سوى مغيرا ومتحس من خمس تجردا ويسب فيه فما سمن عدا وخير آخر ثلاثة ودوم سبسي تسكن سنه تأم مقيول الأمنا والعسو يكل بفهم تاسس في البيفوع الخطأ ثم وسر سنية من في الثلاثي وزنوات من أمتها وعرض من جردا ويسب فيه فما سدان عدا لسن مجرد كيف على وفعل وفعل وقول ومفعل فعل وإن على فما فعل الهوى فعل للأكل فعل وفعل وما خير لزيد عمل سنتما وحق الجفاس والذي ليس مزايد مثل تحديد بالمفعل القبل الوصول في وزن وزايد به كبي وضعيف اللام إذا سنبكي كري جافان وقوي المستكي ويكون زايد فالأصل وجره في الوزن والأصل وقم تأصيله بسمسمي ونوي والخبز كلام لمي فارق حاصر من أصلين صعب زائد بغير ماين ويكدا والوعي لم يقع كما هما في يوين وواوا وكذا هنزل من مسابق وسلسة تأصير وتحقق وكذا هنزل آخر مدى عليك أسر من حرف من البلاد ونم الآخر كالمسي وفي نبي وطن فار نصرة في وتوفي لا نسل الأسوار آمنا بالاستيقال والمطوع ولو أقام كلمة ولم درى ولم في الإشارة الإنسان ومن زيادة تكل خيد سباسل الكبريان حجر كحادثة الوسط همز سبيل لا يسكت إلى إذا ابتدي بك استسكت وولدي للمدين دواء على أسر من أربعة نهون جلال والأمن والمحجر من وكذا أمر سلاشي كشوز وانفدا وبسم إسكين من سمي وسن وانبي ولن سنتبي ويكون همز الأدل ويبدل فتن الاستيلام يسال أرض الإبدال هذا الموتيا فاعتل الهمزة من وين ويا آخر الإسراء عليك سدا وفي فاعل ما هو عيانا لكن في والمد سيدا سالسا بواحد حمد الرافي مثلك الرائد سلك ساني لينا كان فامد مفاعيل لك جميعا يبا وهو الهمز في ما هو الأمر في مثل رات جري فورن همزا أول روين رتبة غير الشبه وفي الأسد ومن بيدر سنة همزين من كلمة سلكا سوى من يفتح إسراء من قبل ملك ويا آل سرقة ينقلب بقسم مزا فقد وما يضم ونسر ما لم يردون أتب فلك يا أهل لك جواء ونوه وجه بسليء ويا نكلم ألف نصرم دلا أو يا تسير في أهل الأخرى في آخر أو قبلة النسي أو زيادة دائفة لك أو مدر مختليا وفيها المسوري والغلبا أو الحوال جب ذي العين إلا وسكن فكم بذا الإغلال في حيث عن وسعه في علم الرفيف على وجن والإغلال والفلحي القرى الله نعم فلك ينقلق كمطياني يدين ووجه كده وغاوين بلد من ألف ويكموكين بلا العدل ويسأل النادل بدن كما يقول يكون عند جميع يما هو نسبة من القيامة وفي الأمى في الأرض ربك كذلبان من رمك مقدرة فليذا كسب عن سيرا وإن كن عين رفل واسفا فتكبر وجهنا يرفا إلى بفارات نتبع الغدار يعني التقوى ولبجد البدر في أسجاء لنقل واسفا وقل أسوى نذر يخفى يسوي السابق من ويا وتسلى وعمل العارية فيعني الوا وقنا مدقما وشد الموتر غير مبدوسما من ومن أولياء بذلك أسير على مالك بالبدر من متصل وإتاقى لوين سكنك إلى الغير الذي ويلالك إلى الوادي سكن غير عليك ويأني تشكر فيها قتل مصاعين مفاعل مفاعل دفعين كاعيا وعمولا ويكن دفعل من افتعل وعن واو سلمت ولم تعل وإن حرفين دليل الرسل مكسر أول وعسر رجعين وإنما آخر وزي
وزيد ما يخص الاسم واجب أن يسلم وقبل التقليد لمن يبنى إذا كان مساكن كما بدأ بذات سكن صاحا كل طريق من دل آتٍ على بالكاء لم يكن في لا تأكيد ولا تلقى وهو بلا نقول لا قرص في غير في دليل الاسم ضرب ضارعا وفي واسم وفعل سمعة بفعل والفعل إفعال وصفعل أجل الإغلال والتجمع والراحة بالنقل فما عرف والإفعال بالحذف ومن المقول بعيد ومن أو أبين ومسن فاند تسير الواو يبدو الأشهر وزوج المقول من في أداء وعليه لا تتعرف كذا كذا الواجب تقول من ذوي لا ما جرب من يعين وشأن عمود يمكن هو عليه ونعود إياه بشدده من كل نفاذا بابتعال بلا وشد في بالهجن أوتاك لا تطقع للركع فمتكي بتنوستت وتكتلا تكي فأمر أو مضري بك وعديد وفي قاعدة لك الطرف وحد همزي أفعل استمر في مضارع وبنية متصرف قلت ودلت في ظل استعملا وقنا في قررنا وقرنا نوكلا مستفعلون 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 أول مثلين محركين في كلمتنا جملة كمثل صففي ولا كخصوصي ولا كهيلل وشد في عليل ونحوه فكم بنقل فكبيل وحيا وكرم دون حذر كذاك نحو تتجلى واستتر وما بتعين تدقت ينتصر فيه على تبين العبار وفك حيث مدغم فيه سكن لكونه بمضمر الرفع اقترن نحو حللت ما حللته وفي جزم وشبه الجزم تأخير خفي وفك آخر في تعجب التزيم وتزيم الإدغام أيضا في هارون وما بجمعه عليت قد كمال نظما على جليل مهمة اشتمل أحصى من الكفيات الخلاصة كما تضمن
warahmatullahi wabarakatuh.